السلام عليكم، عيدكم مبارك، كل عام وأنتم بخير، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى صحة وعافية إن شاء الله. donc اليوم فيديو جديد، إن شاء الله نتحدثوا كما شفتوا في الصورة المصغرة والعنوان. اليوم جبت لكم الحدث من الموقع، من ميناء الجزائر. donc الحكاية، هاد السيارات اللي دخلوا تاع رونو. donc انت مول البيكانتو ولا واحد اخر اللي كنت تمغليها علينا ودير لها ب 300 او 250، لو كولها بحالنا ب50 كيما قال لك، ولا بحال 20، ولا اش كي دير، فاهم؟ شحال من حاجة طلعات، شحال من حاجه. الحمد لله. البارح، العلم، اليوم 17 ماي، le 17 ماي 2021، باش نعرفو نتمشاو ب la date نيشان. donc الحمد لله، البارح تم قرار من الرئيس تبون فتح الحدود. وقتاش la date؟ ان شاء الله راه جاي، ان شاء الله كي يزيد قوانين واحدة اخرى وشروط واحدة اخرى غادي ندير لكم عليها فيديو ان شاء الله. ما تبخلوش علينا ثاني بالاشتراك اللي ما راكش مشترك باش يوصلك كل جديد. donc اليوم ثاني ميناء الجزائر، جبت لكم خبر مفرح ان السيارات غادي يدخلوا la maison رونو، وكاين ثاني واحد اخر قبله دخل تاع فولكس فاغن. donc غادي الثمن غادي ينقص. الحمد لله، الحمد لله، بدات البلاد ترجع الى ما كما كانت في الاول، الى مجاريها، المياه بدات ترجع الى مجاريها. donc ما نطولش عليكم، تشوفوا معايا هاد la vidéo، وما تنساوش اللي ما راش مشترك ولا يشترك معنا في القناه، خلينا تعليق شباب، j'aime، هكذا باش كل يوم يوصلك الجديد. الحمد لله، اليوم 17 مي، استيراد السيارات اليوم، هامي اليوم بداو يدخلوا طوموبيلات، الحمد لله. هذا بابور الاولاني، هام الكرارس، هام رانا في ال square، واليوم le 17 مي، انا ب la date باش ما يقولكش راهم يكذبوا وكدايا. يا مول بيكانطو، يا اللي عطاو لك 300 مليون و250 مليون، شوف كيفاش دير لها ب 50 مليون ولا 60 مليون، دوها عليك مول بيكانطو. هام استيراد السيارات اليوم، ها هايلو، ها هام كاين الفراغن، كاين هادوما رونو، ها هام ها هاو البابور دخل اليوم. هاولي partagez maximum باش ما يقولكش طوموبيلات راهم غاليين. راهم بداو يدخلوا، هاوليك هذا بابور الاولاني، هاو دخل اليوم، هاوليك هذا وين دخل. دوك يبداو يخرجوا فيهم، كاين الفراغن، كاين les كونغو، هام باش هكذايا الكرارس يولوا رخاص. هاملك ها رانا في ال square، هذا بابور الاولاني، هاوليك هاو هاكو تشوفوا يا اخي en direct، هاوليك ها هام طوموبيلات هام بداو يدخلوا، الحمد لله. ها هام كرارس، رانا en direct، ما نكذبو ما والو. هام هكذا partagez maximum، partagez. ها باش يعرفوا صحاب البيكانطو. بيكانطو عطاوني 250 مليون، خلاص خلاص حكايتك يا البيكانطو، خلاص حكايتك. les revendeurs خلاص حكايتكم، les revendeurs خلاص حكايتكم، راكم خدمتوا شوية، خلاص الله يبارك، خلاص حكايتكم. هاي ها هكذا اليوم رانا يا اخي le 17 مي، اخي هكذا مانيش غلط، le 17 مي اليوم تنين يا اخي، هكذايا اليوم تنين le 17 مي. هام الكرارس هام بداو يدخلوا، ها دوك هكذا كي تروح la maison رونو خويا يا خويا تلقى الكرارس خو. هاو البابور، هاوليك ها هاوليك باش تعرفوا، ها راهم قاري في ال square، ها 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 مازال ما بداو يخرجوا فيهم. ها وكاين بابور واحد اخر، لا لا تاع la maison هذوما بداو يدخلوا، بداو يدخلوا. لا لا تاع moins trois ans ما يجيبوهمش في هذوما، يجيبوهم في الفواياجر. ايه هادو تاع la maison، la maison رونو. اليوم بابور الاولاني اللي جاب كرارس، اليوم بابور الاولاني. اليوم بابور الاولاني، كاين بابور واحد اخر راهو mouillage، هاو الفوقه فيه فولكس فاجن. لا لا، ما خدمش هنا، كنت نخدم هنا في ال port بكري. شغل دخلت هنايا ولا؟ معرفه. قالوا لي. مليك هكذا باش ما تقولوش صحاب البيكانتو 250 مليون، هاي لك. هذه غالية، 500 مليون ولا؟ هذوك ربي عالم شحال السومه ديالو. 500 ولا؟ لا لا، بصح كي يكونوا في la maison يكونوا رخاص. لا، هذه. هاي لك هكذا، بارطاجيو maximum. ها هذا بابور الاولاني، ها باش تعرفوا. هاي لك، ها استيراد السيارات اليوم بداو. ها مليك هكذا، ماشي moins 3 ans هادو خويا، لا لا، تاع la maison هادو ما خو جدد يا خو، هادو ماشي moins 3 ans، هادو تاع la maison، تاع la maison رونو. ها مليك، هاوليك هذا بابور الاولاني تاع la maison رونو، اليوم بداو يدخلوا هكذا باش يعرفوا، باش ما يبداوش يقولوا لكم ما كاش منها وكرارس ما مش رايحين يدخلوا وغير شري وغير كدا. خويا اصبر تشري خويا، ما كان والو. ها مليك هذا بابور الاولاني، ها en direct يا اخي، هكذا ماناش نكذبوا عليكم، ها en direct. ها اللي كيقول لكم يا خويا بيكانتو ب 250 مليون وكدايا، ما كاش بيكانتو حد، هادوك تولي 60 مليون 70 مليون هكذا خاوتنا باش تعرفوا. ها يا les revendeurs خلاص حكايتكم. هاي لي ها من الكرارس، هام دخلوا، هام بداو يدخلوا الكرارس. ها هذا بابور الاولاني، نزيدو غير نعاودو لكم بابور الاولاني هاو دخل، ها اليوم دخل صباح. ها هكذا بارطاجيو maximum بلا مزية لطفي خويا، والله ما لا بالي ال prix يا لطفي. دوك هادو هما تاع la maison خويا، من بعد كي تروح la maison رونو يقولوا لك. هادو ما ماشي moins 3 ans خويا، لا لا، هادو ما تاع la maison جدد، كرارس جدد. مازال ما بداو يخرجوا فيهم. كاين فراغن، كاين كونغو، كاين ثاني كونغو فيتري، عاملك فيتري هذا معمرة. ها هكذا خوتنا بارطاجيو maximum باش يعرفوا. يا السلام عليكم خوتنا، يا السلام عليكم. هكذا باش ما تروحوش تشرو بيكانطو ب 250 مليون، باش تعرفوا بلي الكرارس هم بداو يدخلوا هكذايا. يا السلام عليكم خوتنا، السلام عليكم. وكما شفتوا هنا راح وصلنا la fin تاع la vidéo. ان شاء الله ما نكونش طولت عليكم، وان شاء الله تكونوا استفدتوا. donc مادام راني نفيد فيكم حتى نتوما فيدونا بالاشتراك نتاعكم، ما تبخلوش علينا ان شاء الله. وشكرا على كل واحد دار فينا ثقة واشترك معنا في هذه القناة. وما عليا غير نقول لكم نضرب لكم موعد في فيديو اخر ان شاء الله، اي جديد ولا حصري هنا في القناة نتاعنا. سلام.